بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي الطلبة، السلام عليكم. اليوم إن شاء الله سننتقل لموضوع مهم جدا من المواضيع المقترحة في شهادة البكالوريا لهذه السنة، ويتعلق الأمر بالولايات المتحدة الأمريكية، الوضعية الأولى من الوحدة الثانية، القوى الاقتصادية الكبرى في العالم. في الولايات المتحدة سنتناول الجزء الأول، ثم في الحصة القادمة الجزء الثاني. الولايات المتحدة الأمريكية. طبعا في البداية نقدم بطاقة تقنية عن الولايات المتحدة، وطبعا فيما تفيد هذه البطاقة، تفيد أحيانا نوظف بعض المعلومات في المقال. هذا هو يعني الهدف من إعطاء بطاقة عن الدولة المعنية بالدراسة. فلما نتكلم مثلا عن الولايات المتحدة، نبدأ مثلا بتاريخ الاستقلال، كان في 4 جويلية 1776. نظام الحكم جمهوري رئاسي، العاصمة واشنطن، العملة طبعا الدولار الأمريكي، اللغة الرسمية هي الإنجليزية، عدد السكان حوالي 300 مليون نسمة، المساحة 9.3 مليون كيلومتر مربع، الدخل القومي 13 ألف مليار دولار، والدخل الفردي 45 ألف دولار. هنا توجد ملاحظة أن الولايات المتحدة تمتلك مساحة كبيرة جدا، من أكبر المساحات الموجودة في العالم، كما تعتبر أيضا الدولة الأولى من حيث الدخل القومي، والأولى أيضا من حيث الدخل الفردي 45 ألف دولار. معناه هناك رفاهية اجتماعية للفرد الأمريكي، و13 ألف مليار دولار يعكس قوة اقتصادها. طبعا هذه القوة الاقتصادية لها عوامل، توجد عوامل طبيعية، توجد عوامل بشرية ومادية، وعوامل تاريخية. بالنسبة للعوامل الطبيعية، الموقع الاستراتيجي أول شيء في الولايات المتحدة من مصادر قوتها. طبعا عوامل القوة الاقتصادية، ونقول مصادر القوة حسب السؤال الذي يأتي في الامتحان. إذن لما نتكلم على عوامل القوة أو مصادر القوة، يأتي في مقدمتها في الجانب الطبيعي طبعا الموقع الاستراتيجي. ماذا نقصد بالموقع الاستراتيجي؟ الولايات المتحدة تقع في الجزء المركزي لقارة أمريكا الشمالية. 2. حيوية الموقع وتفتحه. ولما نقول تقع في الجزء المركزي، لأن يحدها شمالا كندا وجنوبا المكسيك، وهي تقع في الوسط، يعني 3 دول فقط موجودة في أمريكا الشمالية. 2. حيوية الموقع وتفتحه. تمتلك الولايات المتحدة موقع متفتح، هذا التفتح أكسبها حيوية، لأن توجد لديها واجهة أطلسية في الجهة الشرقية، وواجهة هادئة، يعني نسبة المحيط الهادي في الجهة الغربية، وخليج المكسيك جنوبا، إضافة إلى البحيرات العظمى شمالا. إذا موقع متفتح. المسطحات المائية موجودة في كل جهة من جهات الولايات المتحدة. أيضا الامتداد الواسع من الشرق نحو الغرب حوالي 4500 كيلومتر، ومن الشمال نحو الجنوب حوالي 2500 كيلومتر. طبعا هذا الامتداد الواسع يسمح بتنوع الثروات. الامتداد الواسع أيضا أدى إلى وجود مساحة واسعة جدا. هذه المساحة كنا تكلمنا عنها حوالي 9.3 مليون كيلومتر مربع. طبعا اتساع المساحة يؤدي إلى تنوع السطح. فالقسم الشمالي أو عفوا القسم الشرقي ذا طابع سهلي، والقسم الغربي ذا طابع جبلي، يفصل بينهما خط 100، وهو خط وهمي طبعا من خطوط الطول. خط 100 يفصل بين منطقتين، منطقة شرقية ذات طابع سهلي، ومنطقة غربية ذات طابع جبلي. تنوع المناخ. الولايات المتحدة أيضا من مكاسبها الطبيعية أو من قدراتها وإمكانياتها الطبيعية أن هناك تنوع في المناخ. يوجد لديها المناخ المحيطي، طبعا يوجد في المنطقة الشرقية، والمناخ الأطلس، عفوا المناخ المتوسطي، والمناخ القاري، والمناخ الرطب، إضافة إلى المناخ الجاف الصحراوي والمداري. طبعا لما نتكلم عن المناخ المحيطي نقصد به الجهة المحيط الأطلسي، جهة المحيط الأطلسي يعني شرقا. وفي جهة المحيط الهادي من المفروض هناك مناخ محيطي، لكن هو أقرب إلى المناخ المتوسطي، هو أقرب إلى المناخ المتوسطي. لذلك في الجهة الشرقية مناخ محيطي، في الجهة الغربية مناخ متوسطي، في الوسط يوجد مناخين، مناخ قاري رطب وقاري جاف، في الجنوب يوجد مناخ صحراوي أو في الجنوب الغربي المناخ الصحراوي، وفي الجنوب الشرقي المناخ المداري.
وسنوضح هذا عندما نتناول الآن الخريطة. أيضا ضخامة وتنوع شبكة المياه، ونقصد بذلك ضخامة وتنوع شبكة المياه سواء أمطار أو أودية أو مياه جوفية أو بحيرات. طبعا سنتكلم قلت عن هذا لما نتناول الخريطة الآن. إذن هذه هي الإمكانيات الطبيعية بالنسبة للولايات المتحدة. تلاحظون معي أعزائي الطلبة أن إمكانيات ضخمة ومتنوعة. طبيعيا يوجد كل شيء في الولايات المتحدة، وهناك ملائمة للجانب الطبيعي بالنسبة للنشاط البشري في الولايات المتحدة. لذلك العوامل الطبيعية من مصادر قوة الولايات المتحدة. اتساع السوق، هذه في العوامل البشرية والمادية. أولا اتساع السوق الاستهلاكية. طبعا الولايات المتحدة تمتلك 300 مليون نسمة، معناها 300 مليون مستهلك. إذا هناك اتساع في السوق الاستهلاكي. وفرة اليد العاملة البسيطة والمؤهلة والتي تمتاز بالتخصص والخبرة، وهذه ميزة لدى العامل الأمريكي. أيضا استقطاب الأدمغة المهاجرة. في الولايات المتحدة لا توجد أو غير مسموح بكل أنواع الهجرة. الهجرة الوحيدة المسموح بها هي الهجرة العلمية فقط، بمعنى من أجل استقطاب الكفاءات العلمية. لا توجد هناك هجرة عمالية، ولكن توجد هناك هجرة علمية فقط. فهناك استقطاب الأدمغة المهاجرة. فما وصلت إلى الولايات المتحدة من تقدم هو أيضا بسبب تلك الأدمغة التي هاجرت إليها وما زالت تهاجر إلى يومنا هذا. أيضا وفرة رؤوس الأموال من عائدات الاستثمارات سواء الداخلية أو الخارجية. وإحنا شفنا أن هذه وفرة رؤوس الأموال بدأت منذ الحرب العالمية الثانية، عندما امتلكت الولايات المتحدة 80% من ذهب العالم. منذ ذلك الوقت بقي استثمارها ينشط داخليا وخارجيا، وأدى هذا إلى قوة اقتصادها. وفرة الوسائل والأساليب التكنولوجية. الولايات المتحدة من أكبر الدول استهلاكا للتكنولوجيا وإنتاجا للتكنولوجيا أيضا، فهي دولة تكنولوجية بامتياز. التهيئة الإقليمية. الولايات المتحدة فضاءاتها السكانية، يعني بمعنى أن المدن في الولايات المتحدة ليست فقط مدن للسكن، هي أيضا مدن سياحية. فكل مدن الولايات المتحدة هي فضاء سكني وسياحي في نفس الوقت. عندما نتكلم عن واشنطن أو بوسطن أو نيويورك أو أي دولة أو شيكاغو، هي بالأساس مدن سياحية. بسبب ماذا؟ بسبب التهيئة الإقليمية عالية المستوى. أيضا تنوع وضخامة شبكة المواصلات. الولايات المتحدة تمتلك أكبر شبكة نقل في العالم، حوالي في طرق معبدة حوالي 6 مليون كيلومتر. بالنسبة للمطارات حوالي 10,000 مطار داخلي وخارجي، ناهيك عن السكك الحديدية والقطارات السريعة وما شابه ذلك. هذا أيضا نلاحظ أن الولايات المتحدة تمتلك عوامل بشرية ومادية كبيرة جدا أهلتها لأن تصبح القوة الأولى في العالم. يضاف إلى كل هذا عوامل تاريخية ساهمت أيضا في قوة الولايات المتحدة. الاستفادة المبكرة من الثورة الصناعية. الولايات المتحدة لحقت أو وصلتها الثورة الصناعية مبكرا مع بداية القرن التاسع عشر، على عكس مثلا العالم الثالث الذي وصلته مع بداية القرن العشرين. الاستقلال المبكر 1776، بعض الدول استقلت حديثا في خمسينيات القرن الماضي، 1952 1956 1962 مثل الجزائر، هي استقلالها مبكر جدا 1776. طبعا لديها مدة طويلة من الاستقلال استطاعت أن تبني فيها نفسها. الاستفادة من سياسة العزلة، لأن الولايات المتحدة دخلت في عزلة حوالي 200 سنة بعد الاستقلال حتى لا تكون محل أطماع الدول الأوروبية. وسياسة العزلة أفادتها في بناء نفسها بنفسها والاعتماد على نفسها دون غيرها، ولم تكن محل أطماع ولا مساومات من القوى الأجنبية، وبالتالي استفادت من إمكانياتها عن طريق اتباع سياسة العزلة. عندما خرجت من العزلة خرجت كأكبر دولة في أمريكا الشمالية والجنوبية، ثم أصبحت بعد ذلك أكبر دولة في العالم بعد الحرب العالمية الثانية. الاستفادة من الحرب العالمية الأولى والثانية كما قلنا منذ قليل 80% من ذهب العالم. طبعا هذا في الجانب التاريخي، إضافة إلى خروجها منتصرة في الحرب الباردة، هذه شيء آخر. منذ 1990 إلى يومنا هذا الولايات المتحدة هي الدولة الأولى في العالم سياسيا واقتصاديا وعسكريا وما شابه ذلك، وكل هذا مكنها من أن تصبح الدولة الأولى في العالم. الآن ننتقل إلى
الأقاليم الاقتصادية الموجودة في الولايات المتحدة. في الولايات المتحدة توجد 3 أقاليم اقتصادية. طبعا هذه الأقاليم الاقتصادية فضاءات، أو هي فضاءات اقتصادية عالمية، خاصة الإقليم الشمالي الشرقي، خاصة الإقليم الشمالي الشرقي هو أكبر الأقاليم، 50% سكان و50% من الاقتصاد، بمعنى أن هذا الإقليم يوجد به السكان بنسبة 50%، يعني نصف سكان الولايات المتحدة موجودين في هذا الإقليم، ونصف اقتصاد الولايات المتحدة موجود في هذا الإقليم، وهو مركز القرار السياسي والاقتصادي، لأن فيه العاصمة واشنطن وهي العاصمة السياسية، وفيه العاصمة نيويورك وهي العاصمة الاقتصادية. أيضا متكامل اقتصاديا، توجد به كل الصناعات، أي صناعة يذكرها الطالب في الامتحان هي موجودة، سواء صناعة نسيجية، صناعة بتروكيماوية، صناعة ميكانيكية، صناعة إلكترونية، أي صناعة تذكرها، صناعات غذائية، أي صناعة موجودة فيها، فهو متكامل اقتصاديا بوجود كل الصناعات فيه. أهم مدنه، لأنه ممكن جدا في بعض الامتحانات أو في امتحانات البكالوريا أحيانا يعطيك خريطة ويقول لك وقع لي بعض المدن، مثلا من كل إقليم مدينة أو مدينتين. أهم مدن هذا الإقليم نجد واشنطن، العاصمة واشنطن، نيويورك، وبوسطن، وسنوضح ذلك على الخريطة. الإقليم الثاني هو إقليم الجنوب، ويعرف باسم خزان الثروات الطبيعية، هذا الاسم الأول متاعه، كما أيضا يسمى بمملكة القطن، يعني له تسميتين، خزان الثروات الطبيعية. لماذا؟ لأنه يوجد فيه النفط، يوجد فيه الغاز، يوجد فيه الفحم، يوجد فيه المعادن، الحديد وما شابه ذلك، وهو الذي يزود الإقليم الأول بهذه المواد أو بالمواد الخام، لذلك يسمى بخزان الثروات الطبيعية، كما يسمى أيضا بمملكة القطن، لأن به المناخ المداري، وهذا يسهل، المناخ المداري يسمح بإنتاج المحاصيل المدارية مثل القطن أو الكاكاو أو البن أو ما شابه ذلك. وطبعا هنا انتعشت الصناعة النسيجية بفضل محصول القطن الموجود في هذه، ويمثل 38% من الاقتصاد الأمريكي. لذلك أهم الصناعات الموجودة فيه الصناعات البتروكيميائية لوجود الثروات الطبيعية، والصناعة النسيجية لوجود القطن. أهم مدنه طبعا فلوريدا، هوستن، وتكساس. الإقليم الثالث ويمثل 10% من الاقتصاد الأمريكي، وهو إقليم جديد يعرف بإقليم الصناعات الاستراتيجية. لماذا يسمى بإقليم الصناعات الاستراتيجية؟ من هي الصناعات الاستراتيجية؟ لو يجيك حتى كمصطلح، هي الصناعة الحربية أو الصناعة العسكرية، الصناعة الإلكترونية، الصناعة الفضائية. طبعا هذه الثلاث صناعات توجد في هذا الإقليم، وهي صناعات ما عدا الصناعة العسكرية اللي هي صناعة موجودة منذ القدم في الولايات المتحدة. الصناعة الإلكترونية والفضائية تقريبا بالنسبة لبقية الأقاليم هي صناعات جديدة، لذلك هذا الإقليم هو إقليم جديد بالنسبة للصناعات الاستراتيجية. وحتى الصناعة الحربية أضيفت له حديثا هناك. ويضاف إلى هذه الصناعات الصناعة السينمائية، لأن توجد مدينة هوليوود، المدينة العالمية في الإقليم الغربي، ومداخيل هوليوود لوحدها من الأفلام ومن الأشرطة الوثائق وما شابه ذلك 30 مليار دولار، يعني تقريبا نصف ميزانية دولة من دول العالم الثالث. إذن الصناعات الاستراتيجية، الصناعة العسكرية الإلكترونية والفضائية، زائد الصناعة السينمائية. أهم مدنه كما قلنا منذ قليل، إضافة إلى هوليوود وهي مدينة سينمائية، توجد كاليفورنيا عاصمة الإقليم، وسياتل مدينة أو ما يسمى بمدينة الفضاء، لأن فيها من هنا تطلق المنصات الأقمار الصناعية، وفيها أيضا مقر شركة بوينغ، شركة الطيران العالمية، إضافة إلى لوس أنجلس. بالنسبة قبل أن أختم كنت وعدتكم أننا نتكلم عن الخريطة هذه بالنسبة لخريطة الولايات المتحدة. قلت لما نتكلم على خريطة الولايات المتحدة على عجالة فقط أنها هذه مساحة واسعة جدا. لاحظوا الامتداد الواسع من الشرق إلى الغرب. الموقع قلت توجد هنا كندا في الشمال،
ويوجد المكسيك في الجنوب. طبعا هنا خليج المكسيك وهو واجهة بحرية. توجد هنا الواجهة الأطلسية، توجد هنا الواجهة الأطلسية، الواجهة الأطلسية يعني نسبة المحيط الأطلسي، وتوجد هنا الواجهة الهادئة، الواجهة الهادئة نسبة المحيط الهادئ. طبعا إضافة إلى خليج المكسيك والبحيرات الموجودة هنا، هذه هي البحيرات الخمس، البحيرات الخمسة، وهي تتقاسم فيها السيادة مع كندا، يعني جزء تابع للولايات المتحدة وجزء تابع للولايات كندا وجزء الآخر تابع للولايات المتحدة. قلت إذا مساحة واسعة، امتداد واسع. هنا خط 100 الذي كنت تكلمت عنه الذي يقسم الولايات المتحدة إلى قسمين. خط 100 يقسمها إلى قسمين، قسم شرقي ذا طابع سهلي وقسم غربي ذا طابع جبلي. طبعا هذه المنطقة هي أكثر أمطار من المنطقة الجنوبية. لماذا؟ لأن الجبال هنا تعتبر حاجز، جبال كاسكاد هنا هي حاجز أمام تدفق المؤثرات القادمة من المحيط الهادي نحو الداخل، فتصبح حاجز يمنع تدفق أو وصول السحب أو الأمطار إلى هذه المنطقة. بينما هنا لا توجد ذا طابع سهلي، لا توجد جبال ما عدا كتلة الأبارة شوية كتلة قديمة توجد في الوسط. على الساحل لا توجد جبال، فتتدفق التيارات المحيطية وتأتي الحمولة كاملة من الأمطار نحو هذه المنطقة، فتصبح هذه المنطقة أكثر أمطار من هذه المنطقة. هنا يوجد المناخ المحيطي، هنا يوجد المناخ المتوسطي، هنا المناخ الصحراوي، هنا المناخ المداري. في الوسط يوجد مناخ قاضي رطب يعني ممطر، ومناخ قاضي جاف أي أقل أمطار من الأول. إضافة إلى شبكة المياه الموجودة خاصة نهر الميسيسيبي الذي ينبع من جبال الروكي هنا في وسط الولايات المتحدة نحو المنطقة الشرقية، وهو من أطول أنهار في العالم، أكثر من 6000 كيلومتر دونها احتساب الروافد. لما نتكلم عن الأقاليم الآن، عندما نتكلم عن الأقاليم، هاي توجد لدينا 3 أقاليم بالتوقيع وقعتها حتى يستفيد منها الطالب في امتحان البكالوريا. هذا الإقليم الأول، الإقليم الأول الشمالي الشرقي، 50% سكان و50% اقتصاد، وأهم مدنه نيويورك وواشنطن، إضافة إلى بوسطن. توجد هنا بوسطن في على الساحل. يوجد الإقليم الثاني وهو إقليم ما يسمى بالثروات الطبيعية والقطن، توجد فيه فلوريدا، توجد فيه تكساس ويمثل 38%. يوجد لدينا أيضا الإقليم الجديد وهو إقليم الصناعات الاستراتيجية، إضافة إلى الصناعات السينمائية الإلكترونية والعسكرية والفضائية. فيه مدينة سياتل، مدينة الفضاء كما تسمى، وكاليفورنيا عاصمة الإقليم ويمثل حوالي 10%. إذا هذه بالنسبة لخريطة الولايات المتحدة. إذا ما جاءت في الامتحان لا يجب أن ننسى العنوان وأن نضع مفتاح. رقم 1 الإقليم الشمالي الشرقي، رقم 2 إقليم الجنوب، رقم 3 الإقليم الغربي. إذا كان طلب منك أن توقع بعض المدن، هاي الآن مدن بسيطة وواضحة في كل إقليم. اخترت مدينتين. أتمنى أن أكون قد أفدت الطلبة في هذه الحصة، وشكرا وإلى الحصة القادمة إن شاء الله.